باك واحد الحجر، واحد باك عجب عجب. ما عندك وانت قاعد والله اللي هربوا هبطوا. اللي كاين les graviers. وقيلا منا نبداو الفيديو خاوتي، منا démarra جبل في الهضرة. وين رانا دوكا؟ من عند مول الشاش، نروحو نشرو فيها شاش. مع من؟ مع خويا كشكاش. زعما قصتها، ضحكوا ضحكوا ضحكوا، قصتها قصتها. الانسان كي يضحك يضرب يا ابن عمي، بدا العنف من دوكي، بدا العنف. حاط مومو. انا خارجين دوكا من مدينة جانت، هذه مدينة تاع جانت، هذه هي ال centre-ville. هناك حطياء يا مومو. هي هلو. خلاص كروسه، اخر محطة. خلاص الكروسه ما نزيدوش نشوفوها. باش تعرفوا برك وسيلة النقل تاعنا هي هذا الاسبوع همليك جرجلين اردو، واللي راح يرفدونا الدوزان وصوالح همليك. ها هم. السلام عليكم، واش راكم لاباس؟ واش راك؟ هذا واقيلا حماري، ندير الحمار الابيض انا. حمارو. هذاك جحش هذا. هاو القش هذا تاع صوالح اللي راح ال cuisinier واش يطيبوا لنا، واش الماء، ravitaillement كبيرة وهنا يا سيدي. الله يبارك. هذه هي المعنى الحقيقي للمغامره. تمشي برجليك باش تلحق البلاصة. قال لك هنا ناس صحراء تسمى parmi les meilleurs endroits، من افضل الاماكن في الصحراء. هذه اللي انا رايحين لها هنا. ان شاء الله يا ربي تتمتعوا معنا وحنا نتمتعوا. تشاهدون الان سقوط محمد خرباني على مثنى حمار اردو. هولي راح اطلع. يا ماما امشي. ناكلوا شوية ما نحيو شوية الجوع باش نتكلوا على ربي، parce que طريق كبيرة تسنى فينا هذا الجبل كاع، بعد موراه كاين جبل وبعد كاين جبل. دوزاني راهم هنايا باش تعرفوا بك هامليك، وهو الحمار اللي حيدي دوزاني. قول لي كلمة بالك بك، شوف فيها trépied وفيها stabilisateur، بالك وبالك بك تكسرها، هذا واش نقول لك. شوف هي نهضر معاك، نهضر معاك واسمع. ويعطيه ويعطيه. ومن هنا تبدأ المغامرة رسميا وحصريا على قناة محمد جمال طالب. تبدأ المشية، نمشيو نمشيو وين حبسنا نباتو، نزيدو نمشيو نريحو نمشيو نريحو نمشيو. هذا الجبل هذا كاع نطلعوه ومازال هذا الخيل قدام. رانا ماشيين 1 كيلومتر برك في 20 دقيقة، مولف انا نجري 1 كيلومتر في 4 دقائق. وسط الحجر الله يبارك ما شاء الله. هكذا وتطلع او معلقين او معلقين. طالعين حبه حبه يا ربي يا كريم. هذه يسموها الطلعة الاولى برك، العقبة الاولى، base camp. هاي يما شحال جبده، دوك نوري لكم شحال شابه بصح. هاليك نمشيو في ال plat ال plat ال plat، ما تزيدو نطلعو، ومن بعد قال لك نزيدو الفوق نزيدو نطلعو حتى وين نجوم نولو نشوفوهم niveau واحد. حنا وين باتو؟ ما كانش الطلعة اليوم، ما كانش طلعه. خلاص طلعنا. يا خلاص الحمد لله يا ربي. نبداو في الاولى، تبقى الثانية اخر خلاص. خلاص على بركة الله. جاب يا ربي l'une des meilleures خرجه له والله غير لا نكملوها شغل بدات bien. اليوم بدات. الله يربح، لا الله يربح هذه. والله ما على بالي شو يستنى فينا، والله ما على بالي اللي يكتبها ربي مرحبا بها. الحمد لله. فينا نجوزو 7 ماشي ايام. تكون مع اصحابك، تكون مع ناس طيبين، ناس انت. والله الحمد لله. وجمال و l'équipe زينة. الحمد لله. ها مليك الحميره ملحقوا قبلنا، وهنايا وين رانا دايرين ravitaillement الماكلة والحوايج تاعنا اللي جابوهم لنا الحمير، كثر خيركم الحمير. نخيروا دارنا انا ومومو نباتها كيف كيف الصحبة. اللوكس اللوكس. خلاص هذيك اللي كنا فيها شوية فيها الريح، عندك هنايا couloir هدايا مع هذاك يتقابلوا، الريح بزاف. كاين واحد البلاصة هايلة هايلة هايلة، هاي لك شوفوا كيفاش مغطيه تسمى الريح ما كاش. هاي كيفاش تجي طا. والله واحد الرحمة يا خاوتي. دوكا على كل حال نفهمكم بال GoPro، ومن بعد كي نكونوا مريحين نحط الكاميرا ونتقعد. بصح في الطريق GoPro qualité عيان، الصوت عيان، دبروا راسكم. راني نتمتع ونسي نمتعكم معايا. صحيتكم البعطوشين. كنا راضي علينا بسمة حبك صافينا، كنا راضي علينا شوكة في عين الحسود، ويلا تعمي علينا عين الحسود، يلا تعمي علينا. قلبي شو رجع وجنين، الحبيب قلبي شو رجع وجنين. كسكاس طويل، كسكاس طويل، كسكاس طويل، كسكاس طويل. اش دابا؟ باخر عليكم، هذه هي الليلة الأولى مخسر بالنحاس. بصح روحوا حبة حبة ويضحك هو، على بالو علاش، على بالو علاش راني مخسر بالنعاس. علاش قولها أنت بفمك؟ خليته يجي يرقد. علاش ما خليتنيش نرقد؟ راني مريض، مريض la grippe. مريض، حصلت la grippe، يشخر بزاف خاوتي، لأن راهم الحمد لله صوتنا. بصح معليش normal، الحمد لله يا ربي. تنوض صباح ربي شغل في بلاصة كيما هذه واش تزيد شغل. شو. وهذه العفسة اللي رانا نديرو دوكا راح تروح شغل روتين اللي هي كل صباح نوضو نبدلو بلاصة، نحو la tente، نفرغوها، نعمرو دوزاننا، ندوهم عند الحمير اللي هكا يطلعوهم في الحمير باش نحكمو طريق. نسيت ما فكرتنيش. هذه هي الصبحية الأولى، هاي الحالة تعاودتوا لي من دار جديد. الحميرة معاودو يتشارجاو بالماء. هذه هي الماء تاعنا، هذا هو الماء تاعنا. باش تعرفوا باك هرب لنا البارح حمار في الليل، ما فهمناش علاش. والما بالك جاب لي ربي مومو كيمدلو بزاف الدوزان، عيا هذاك الحمار قال والله ماني قاعد معاكم، ما بقاش قاعدة. هذا يا ناس ملاح، نمدو لك غير الماء، انت ما تبكيش ما تبكيش. دير لهم بوجه، دير لهم بوجه، دير لهم بوجه. هرب على جلد الانسان، عمر له شارجه حتى قال لهم ما بقاش قاعدة معاكم انا. هبط لافيلي. قال لهم تعرف تخلصوني بلورو ما نريحش معاكم. زيد هبط لافيلي. انا عندنا ديمارينا نمشيو، ها صباح ربي يفتح الرزاق. هاي 8:25، هذوك نبدا نهضر. قلبي معمر اليوم، حق الله قلبي معمر. شوفوا ها، شوفوا شوفوا حموره. صبحنا المشية. حنا رانا نمشيو في طريق تاع العباد هامليك، والفوقا طريق تاع الحمار. شغل canyon تقول لك في الماريكان، ماشي تقول لك في الماريكان، هما تقولها في الجزائر كي يكونوا في الماريكان. الله غير توحد الخالق على هاد البلايص هذوما اللي كاينين في الجزائر وحنا ما على بالناش. اقسم بالله غير سبحان الله. الشميسه حبه حبه ان شاء الله، حبه حبه. هذه كاع باش نلحقوا البلاصة العجيبة اللي انا رايحين ليها. هذه طلعه اللي قال لك واعرة شوية، وفي الطلعة هذه الحميره مقارين، ها محابسين، حنا نربوزيو لهنا. حجرنا شوفوا كشي زغد، تما لازم تكونوا عندكم baskets تاع randonnée هكذا مليحة، شغل تكون montante كيما راهم. ها 93 صب الثلج لهنا في 93. يا ودي راك في la Suisse هنا. والله غير صح. اقسم لك سبحان الله، من 93 مازال تصب هنا في الثلج، يعني مازال ما جاش. سبحان الله يا ودي كانوا des groupes هنا ما عندك وين تقعد، والله اللي هربوا هبطوا. انا ما كنتش نخدم من الجماعة نتاع لها بزاف، parce que علاش؟ في العوايج هذه اللي ما نبغيها. صح ما يعرفوا باش ما يعطوش قيمة. تجي توريها par exemple un gravure ولا حاجة، يقول لك واش هذا؟ على بالي لحقنا المستوى وين ولاو يرسموا فوق ال gravure كيما في بشار تاغيت، ولا تلحقنا المستوى وين خلاص شغل محاو شغل تاريخ كبير اللي كان مرسوم في الحجر فسدوه. نعرف العوج نتاعهم يا راجل. صح عندك الحق، راني معاك. لا تلحق لهنا باش يبدا يقول لك وقتاش نلحقوا، هذا واش ديتونا نشوفوا الحجر. كان يستنى فيها واقي البقرة. هذا هو المشكل اللي يعانيوا منه، يجيوهم des touristes تاوعنا، و les touristes هذوما algériens هما اللي يديروا هاد المشاكل، يديهم يحكيوا لهم على التاريخ، على الحجر، على الصوالح هذوما كيفاش كانت حضارة لهنا، يقول لك هذا ما كان الحجر. ما تجيش لهنا يا خويا، ما تجيش. الحاج تما هنا بكري كانوا ناس عايشين في الجبال، في الجبال والمعيز نتاعهم والخمير خشاك والبعير. اللي عنده les gaz هذا هذا اللي عنده les gaz هذا وهذا هذه واش يديروا لها؟ لاتية في الماء، ما يغلي يغليها في الماء. ها؟ تاع les gaz تاع les gaz اللي يشري علينا كشكاش. ياكلوا اللوبيا وبعد مشية دامت حوالي شحال مشينا من ديمارينا صباح؟ 9 كيلومتر، 9 كيلومترات باش لحقنا للبلاصه اللي سميوها البلاطو. بلاطو شغل ارض قاحله كاع، هذه شغل الصحراء تاع الحجر. شوفوا سبحان الله الحجر كي داير، شوفوا سبحان الله باك واحد الحجر، واحد ما عجب اقسم بالله شغل باليش دابا pierre volcanique ولا كش حاجة تما. دوكا خلاص الطلعات والعقبات وكذا، بقى غير تما الارض المسطحه. انا نمشيو حبه حبه ان شاء الله، ودوك نلحقوا لهيك نفطروا. هذه ماشي عفسه اللي نحكي لكم فيديو ولا ما تحكاش، هذه تعيشها، تعيشوها لازم تعيشوها، ما كاش كيفاه. ومادام الانسان راهو بصحته، parce que هذه تطلب الجهد، ماشي هكذاك باك تمشي تلحق. والله غير نعمه اقسم بالله غير نعمه. اباك كي تشوفها استغرب كي تشوف لها، ماشي تقول هذيك تاع ال volcan سال منه كحلة كاع. الله توحد الاله. انا صحراوي هنا شابه كاع عليا، صحراء كاع شابه، شابه عليا، انت افرز، انت اللي جيت premier ما شفت البلاصة، افرز اللي مليح، هذا ما هو مليح، هذا لا يا صحراء كاع شابه ومليحه. جبنا الضليله وكاين circuit تاع واسمه يا الله تاع les oasis اهرير اهرير، هادو كاع جايين في جانات، حنا ماش نديروهم كاع، راح نديكم واحد البلاصة ساحرة. واش ايه، شوف سبحان الله ما تدخلوش داخل. هاو جبنا اللي كاين les gravures، الله يبارك. شوف ال détail. إيه. هادو وشنو؟ هذا الكاسرول نتاع لومبا نتاع الناس اللي داروا التصاور. ما عندهمش الطباسه، ما عندهم شيء. لا تسمى يحفروا ياكلوا منا، يخرطوا هذا الخجره، ياكلوا منه، يعجنوا منه. لحقنا سوا سوا مع خاوتنا. السلام عليكم. عياتكم شي طريق ولا والو؟ والو، هاي الحمد لله. والله الحمد لله. ملاحقوا لحقت الماكلة. انا كي نشوفهم نشوف الماكلة، نشوف الماؤونه لحقات، لي سطومتي فرغات، والسلام عليكم، وكشكاش طويل. ها متهلا فينا. ها جابونا الكوكا. الله يبارك الله يبارك. السردين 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 السردين. شوفوا برك القعدة هادية وين، شوفوا وين، شوفوا وين، ما تحشموش. الحمد لله يا ربي، والله الحمد لله شبعنا. دوكا واش ندير؟ هم ليك l'équipe هم داروا tente تاعهم لهنا، مومو وعمر و l'équipe. انا تخت راح نرقد وحدي، هاني جبت tente لهنا حنبلاصيها لهنا. انا غنتمنى لكم كاع تجوا لهذا المكان هذا، اقسم بالله غير parce que راح تستخلوها تستخلوها. واش غنقول لكم؟ المهم ديروا tente تاعنا. اوه هاي بلاصة شابة، هاي بلاصة شابة. كان قلتها خالتي، قلتها. يا ربي يا كريم، الحمد لله يا ربي. راني دوكا في la tente تاعي، مانيش مع مومو اليوم الله غالب، حبيت نرقد وحدي. اسمح لي مومو تاع خويا، على بالك بلي تاع خويا، اليوم نرقد وحدي. راني في بلاصة بزاف شابه، كي نوض صباح نوريكم la vue تاعي كي نوض صباح ربي. وراني بهاد الغطيوه هادي العزيزة عليا. واش حبيت نقول لكم، ديروا في بالكم باللي تما واش راني نبارطاجي لكم في هاد الفيديو ماشي كاع واش راني ندير، parce que واش راني ندير مانيش قادر نفيلميه. راني نعيش كيما يقولوا ال maximum حوايج ليا، الله غالب ما قدرتش نفيلمي كلش، ما قدرتش نمشي كل يوم هكذا 15 كيلومتر 20 كيلومتر ونزيد نفيلمي. بصح وشنو جبتها غير نصور في النجوم، عباك شغل حاجة شغل عجيبة، حاجة jamais ما شفتها في حياتي. نجوم شغل تحس باللي راك قريب بزاف ليهم، كيما راكم تشوفوا في التصاور هذوما. سيت نتعلم نصور تصاور شابين هكا، شوية تاع النجوم، شوية تاع la tente اللي راني بايت فيها، هكذا حوايج اللي نحبهم انايا. وان شاء الله حتى دوكا راكم مستمتعين معنا في الرحلة هذه. هذا وين بدات، مازال ما شفناش الصح كاع، ان شاء الله فيها خير. وانا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وتصبحوا بخير غدوه ان شاء الله. بخير عليكم يا ربي يا كريم. كي صبحتم هاد العشية لاباس شوية؟ الحمد لله يا ربي. قلت لكم la vue تاعي تاع الصباح كيفاش دايرة، هاي اللي كي دايرة، كي دايرة بن عمي شوشوبو. الحمد لله الحمد لله على النعمة هادية. ها تصبح صباح ربي على حمار حميرو كلام طيب. واش بيه جمال؟ عندك problème مع جمال؟ قدم مليح قدم مليح. السلام عليكم، صباح الخير عمي، لاباس؟ الحمد لله. ما كاينش، صباح الخير، نهارك مبروك. صباح الخير كشكاش. فيها شريكي عيدك. عيدك. في الجميع. امان امان. Ça va يا ولاد. Good morning. Buenos días. نيتيلا حبيبي. بلاتي المعارك حبس انا ما كنتش نستنى نلقاها لهنا كاع طارق زوزو نوتيلا في الدار ما ناكلهاش. ها بدينا المشية، كملنا ديبومبينا، درنا شوية ال retard على كل حال. اللي لقيت محلنا تسقاوينا كيما شفتوا بالنيتيلا وانا نمشيو حبه حبه. دوكا وشنو فاش انتيك طريق plat، ما عندناش تما الحدورات وما عندناش الطلعات والعقبات، غير plat plat plat. ها هنايا ضليله، هنا رحمة ربي. شوفوا كيش داير الحالة. تسمع غير الضحكة تاع عمر ومحمد. بدلت اللبسه انا، قال لك بدل لك يحبوا. بدلنا لبسه. انا شغالي. فاهم يتشفاو. غالبا نطول باللبسه، نعجز نبدل حوايج. حبيت يقولوا فايح يقولوا فايح، mais الله غالب نعجز نبدل حوايج. كي يكون هكا في aventure. هنا تتخلط، هنا واحد ما يكونش بقيد ولا هنا يموت. هذه تتبحر لهنا. هذه اللي يقول لك تتوضر فيها. صافي شنو هما يقول لك تبع واش يقولوا لا؟ الجرة. ابي يقول لك جرتو تربح السيد، هاي لك تبع جرتو هذاك تربح. واش على بالي بلي الجرة هي les pas تاع بنادم، معلومة جديدة. واحد البرودة يا خاوتي، واحد الانتعاش climatisé لهنا. باش حنا ماشيين مومو؟ شحال ماشيين؟ 4 كيلومترات مصباح. انا ماشيين 4 كيلومترات. وهذا عمر. صحايتكم. صحايتكم البعطوشي. تشوفوا الشجرة هذه حكينا عليها الاخ طارق حفظه الله. هنايا ما قيسهاش. لو كان زعما داك الحليب الحليب كان يقيسك في عينك تبيض عينك. والله نعم ربي يعافينا. تسمى اذا تلاقيتوا بالشجرة هذه ما دناوش ليها. بارك الله فيكم، شكرا على حسن الاستماع وكمل الطريق. تسمى هذه رسموها عندها آلاف السنين، سبحان الله. تسمى هنا شغل كانوا يحكيو حياتهم بالرسومات هذوما. شحال رانا ماشيين مومو؟ 8 كيلومتر. 8 كيلومترات. انا لهنايا البلاصة هذه تحس روحك شغل راك في المريخ، والله غير تحس روحك في المريخ ما راكش في الارض. علاش؟ شغل الحجر كلش كحل هكذا وما كاين والو، شغل تشوف ما تشوف اللي بعيد ما كاين والو. هام ليك لي كيف راهم يمشيو ليها، هام يتمشيو. حنا شغل retard شوية هكذا، تعرف من داك نديرو تصاور، من داك نقصرو، من داك نصورو حنا، من داك كل خطره كيفاه. برك وشنو حبيت انا نكمل لكم الفيديو الحلقة هذه الاولى هنا واقيلا. خاطر جاب لي ربي نخلي لكم البلاصة اللي ليها فيديو عاد اخرى باش ما نعمرش بزاف، نعمرو نكثرو بزاف بلا معنى. تما باش تعرفوا برك المغامرة اللي راني فيها، تقدروا تقولوا تما من المغامرات اللي كنت حابب نديرهم في حياتي في بلادي. Parce que هاد البلاصة هادي شغل شفتها انايا هكذا في التلفزيون قلت والله هادي لازم نروح لها، ما كاش كيفاش. وكذا كتب ربي ان شاء الله ما بقاش بزاف نلحقوا لها، ونخلي لكم فيديو الجاي ان شاء الله ديكوفريوها نريح. على بالي ما فهمتكمش بزاف، راني غير هكا نهضر GoPro. علاش راني ندير هكذا ما نهضرش بزاف وما نفهمش تما كيما نقولوا دوك cinématique، ما ندير لكم slow-mo شنو هذوك. Parce que لو كان ندير هكذاك نخسر المغامرة ونخسر ال voyage هذا على روحي، شغل نقعد نكونسونطري بزاف نفيلمي نفسد على روحي. انا حبيت نبارطاجي معكم ال moment هذايا والمغامره هذه بصح بلا ما نكون ثقيل على روحي. ان شاء الله فيها خير. الحلقة الجاية شوفوها parce que تما اللي راح يكون صح تما ان شاء الله. اذا كتب ربي ان شاء الله لحقنا بخير، ادعوا معنا. ياك السلام عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه.